كيجي البافتوح كيدي العيالات اللي شوية مازالين صغار، يعني ما غيعرفوش الفيلا شمن بلاصة جات، راه كيدور بهم، كيجيب داك الثلاثة ديال القرود وكيجيب. اما كاين اقبح حاجة في الدنيا اخوتي، الانسان يقدر الفقر يجهل بنادم. مني ماتوا خرجت على السر ديالها، ما بقاتش تخليه. واش فهمتي؟ السلام عليكم اخوتي ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الحبيب 1000 مرة يرضى. هنا خويا هاد القصة هادي، يعني كاينين بعض الناس كيربيو الحيوان سامحهم الله، ولكني كيرتكبوا واحد الذنب. حنا ما كنقولهمش على ما تربيوش الحيوان، تربي الحيوان فعلا غادي تبغي هادي جيب له حيوان بحاله. هذا قصة بلا ما نحرقوا الاشواط. هذا كان واحد السيد اخوتي، سيد لاباس عليه، وهذا السيد عنده الفيلا، ويعني من الناس الاثرياء، مبلي، عنده ثلاثة ديال القرود مربيهم عنده في واحد الجناح، عنده الوليدات ديالو كذا. المهم تاري انسان لاباس عليه، هذا ما نقدروش نقولوا سميتو، ربما يتابعنا السي علاء ولا هادي. وهاد الناس اللي وقع لهم هاد الشيء ما نقدروش. المهم هنا في فاس وقعت في المدينة ماشي برا باش نكونوا واقعيين. عنده هاد ثلاثة ديال القرود، واحد النهار اخوتي مربيهم هادي، هاد ثلاثة ديال القرود هو يعني حسب يعني اللي كيعاود، واللي كيعاود الاصدقاء ديالو كيعاود كيقول لك هاد ثلاثة ديال القرود ضروري خصهم يعني يمارسوا، يعني قال لك مني ما كيمارسوش قال لك ما كيبقاوش طبيعيين. اش كيدير هو في ذاك الايامات ديال البرد؟ كيجيب الطوموبيله ديالو، وكتعرفوا 6 ديال الصباح كتجي في الظلام، لين كيجي الخوت كيجي لهنا البافتوح، كيجي البافتوح اش كيدي؟ كيجي البافتوح كيدي العيالات اللي شوية مازالين صغار، فهمتي، متوسطين ومازالين صغار، بالله غادي يمشيو له للفيلا ديالو. مع كيجي هو بواحد الهيئة والطربوش وطني والجلابه يعني والطوموبيله يعني كتبقى الصابون اخوتي. كيعزل اجي انتي كتعرف الناس الفقراء ملي كيشوفوا بحال هكا لاباس عليهم كيطلعهم في الطوموبيل. اللحظة اخوتي اللي كيطلعهم في الطوموبيل هو ذكي، اش كيدير؟ مني كيطلعهم في الطوموبيل بساكن على ما كيعاودوا بساكن هاد العيالات هادو، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، كيبقى كيدور بهم. ماشي كيمشي direct نقولوا غادي يطلع من هنا ويدور ويمشي للفيلا ديالو، لا، مع داك الظليمه ديال 6 ل 5:30 ديال الصباح كيبقى كيدور بهم من هنا عاد كيمشي للفيلا. هذيك الدورة كلها اللي كيدور بهم باش مني لا مشاو يبلغوا البوليس، هنا كنسبقوا لكم عاد نكملوا، لا مشاو يبلغوا البوليس فين كيجا شكون هذا، يعني ما غيعرفوش الفيلا شمن بلاصة جات، راه كيدور بهم. ما عليناش، دار بهم كما هكا كيمشي كيدخلهم كيديهم لذاك الجناح، داهم لذاك الجناح. اول ما بدا بهم جبد لهم الفوط والبنوارات، قال لهم غادي تدوشوا. اول ما بدا هنا بساكن هاد العيالات ديال الموقف دخلهم ما بيناتهم الوسواس، دابا مازال ما بين لهم، دخل ما بيناتهم الوسواس اللي واش حنا جايين هادي ولا جايين ندوشوا؟ قال له حنا جايين نخدموا، قال له لا غير باش تدوروا في الدار نقية وكذا، يكونوا العيالات يشموا فيكم رويحه زوينة. ربما يعني قالوا ربما هاد الناس الاثرياء يعني هذا هو كي كينوضوا من النعاس كيدوشوا كل صباح، كيدوشوا فعلا، كيدوشوا دوشوا، خرجوا بال peignoir ات ديالهم، خرجوا قال لهم سيروا للبيت لهيها، هاد الحوايج غيجيو لكم. ملي مشاو للبيت لهيه كيجيب داك الثلاثة ديال القرود وكيجيبهم كيدخلهم عليهم. قال له شنو؟ قال لهم غير جلسوا، هاد القرود راهم غادي يمارسوا معاكم، انا مربي هاد الثلاثة ديال القرود ومرة مرة كنجيب لهم العيالات. وعطاهم 2500 درهم الوحدة. علاش عطاهم هاد 2500 درهم؟ غتقولوا لي علاش عطاهم 2500 درهم وعطاهم الوريقه l'ordonnance باش يشريو هاد الدواء. المهم مارسوا عليهم. كتعرف قال لك القرد على ما كيعاودوا هما، قال لك اخاي ما كيشبعش، حمقوهم عذبوهم مرتوهم مساكن الى تا الليل. نفس الطريقة، دوشوا، لبسوا الحويجات ديالهم، قال لهم غادي تمشيو دابا وغادي تشريو هاد الدواء دابا وغادي تشربوه، ربما غادي يوقع لكم يعني داك السيدا ولا l'hépatite C ولا كما كيقولوها، كما وقع للعلاوي اللي عاودنا القصة ديالو مع القوريه، تتقطعوا يديه ورجليه. واش فهمتي؟ لان واحد الخريجه نقول لبعض الناس السي علاء، كاين بعض الناس عندهم واحد الافكار وهمية. ديال اش هاد وهمية؟ كيقول لك الانسان مني يوصل العمر واحد العمر ديال 80 او 70 يعني العدالة ما كيتحكمش الا دار. شوف اخويا انا.